من غلاء اللي هي فيه. الملك عبد العزيز رحمة الله عليه، وأي شخص ما يدعي للملك عبد العزيز والله انه ظالم من نفسه. اللي ننعم بفضل الله ثم فضله وهو تحت الأرض. نعم. وعسى الله يحفظهم ويمتن عاجبتهم. كلام ما هو بس على الشاشات نقوله، والله اننا ندعي لهم حتى وحنا ساجدين على جباهنا على الأرض، لأننا حاسين ورحنا للدول وشفنا الدول وشفنا الفرق بيننا وبين الدول، لكن الله يخليهم لنا. اللهم امين. في شاعر ضاق عليها الملك عبد العزيز رحمة الله عليه واختفى في البريمي. البريمي منطقة في عمان، وجلس 10 سنوات. بعد 10 سنوات أرسل للملك عبد العزيز قصيدة يطلب الصفح ويطلب العفو. والملك عبد العزيز رحمة الله عليه معروف عنه أخصامه ومخصامه اللي خاصموه عفى عنهم وصفى عنهم، معروف عنه، الله يجعله في الجنة وفي الفردوس الأعلى إن شاء الله. اللهم أمين. هذا الشاعر عبد العزيز ابن عيد العزي من قبيلة المطارفة من هذيل، راع البرة. نعم. وأرسل القصيدة للملك عبد العزيز وذكر فيها الدولة السعودية الأولى، وذكر فيها الدولة السعودية الثانية، وذكر فيها الدولة السعودية الثالثة، وذكر أسماء فخرية للملك عبد العزيز رحمة الله عليه اللي هي نايف ومعزي غير اسمه عبد العزيز رحمة الله عليه رحمة واسعة. قال يا الله يلي ما بعد صك بابه، يلي غني والخلق كله مجاليل، رب السماء رب الوطاء رب ما به يا رب خلقك رب طه وجبريل، تعلم ما لا نعلم خفي خفابه، توحي ما لا نوحي من الفاظ ما زيل، يا من على الطاغي شديد عذابه، يا من على العاصي عذابه بسجيل، عساي من اللي في يمينه كتاب ولا تواخذ في بعض الأعمال والقيل. قال الذي زين الغرايب لوابه شطرا على غيره غريب التماثيل، ألفن هلا بلي لفتنا ارتسابه، الدولة السعودية الأولى، ألفن هلا بلي لفتنا ارتسابه، بلي على كورة النجايب مراسيل، كسر عصا من سب دين الوهابة، الدين دين الله لا فيه تبديل، اكتاب رب عز منه كتابه، تعز دينك بالشيوخ المشاتيل، اللي كس الكعبة ولبطح بنابه، جد الحمولة بالسنين المساميل، حرق على القطب الجنوبي لهابه، جضيغهم من عقب نقل المواصيل، عدم هل المشهد وهدم قبابه، ولغش دينه في البدع والبراطيل، عش هل النقرة وعش ثيابه، وجابوا له النيرات والجيش والخيل وهل القطيف، وصخر أهل الخشاب وجا من هل النقرة الخيل زمامير، رتبت مراتيبه وسارت ارتابه على الجزيرة، ما مش الريل والتيل، حول فارس والقرايا مشابه، هدم بها صنام وذبح رجاجيل، هزت بلدين العجم بارتهابه، وجابوا لها الجزية صغارا مثالين، مسقط وكل عمان شرع قضابه، وأهل اليمن جولة على غير تنكيل، هذه حدود سعود واللي بنابه ملكه، غدت فيها النوابت مضاليل، اللي حواه سعود فيصل حوابه، فيصل ابن تركي الدولة السعودية الثانية رحمة الله عليهم جميعا، اللي حواه سعود فيصل حوابه، يبيه نايف، نايف الملك عبد العزيز رحمة الله عليه، اللي حواه سعود فيصل حوابه، يبيه نايف بسنين المجابيل بالعرفنا، فيصل حضرنا جنابه، كان حكمة يلعبون المصاجيل، وانا مع اللي يلعبون التعابه، وجيش هزت يم الأميال والسيل، ما تنه إلا من ملوك الصحابة، خليفة خلقت على تالي الجيل، ما تنه إلا من ملوك الصحابة، خليفة خلقت على تالي الجيل، ربى وقرى والقواعد عطابه، والرمل والعميان رتب لهم تيل، وهل المدارس سنهم من صلابه، يفرح اللي جاء طالب العلم بالحيل، بين المساجد لأجرها واحتضابه، في كل صوب له وقوفا وتسبيل، ومن عنده ايتام الفيصل عنابه، جابوه للي حاسب للمحاصيل، مات الإمام وكل حي درابه، عساه يجزى بالمعافاة لا سيل، ورث حرارا قطعا من صلابه، على الحرايب
من كبار الغرابيل غنوا، وصار الحكم عند الشباب وصفا من المزرن، ربيع المهازيل شيخ ولد شيخ، عريب جنابه من منهل، ما دير مثله مناهيل الشيخ ابن فيصل، شبوب الحرابة لمات النيران، جدد لها جيل دس الخطر وروال خضر وارتوابه نشى الحروف، وناس بالحكم ما نيلها كم هي تنغط النوازي ضبابه، غط فيها الطريح وبيرق العز، ماشي إلا جاك حظك ما تمنيت جابه، الحظ ما تنفع عليها الدهويل، يوم اقبلت صار الهدى والجذابة متن خنورة شكب الدهرميل. ثور ان الروضة بشمشول لابه، بعوج الهلها بالهوايل تعاويل، واللي حضر كون الامام اغتنابه، خلى العدى يم القرايا هوشيل، طير السعد رب المقادير جابه بين الفراش وبين زين المعاميل، نايف جلس بالبيت وضح الضحاب، وجت له من الله ما قووها المغاليل وعجلان، جاه اللي يريده عقابه، عطم المخالب ضربها الخرب تشهيل، شله مخلاب يشل الدماء، طير الحباري جول الصيد تجويل، واللي لقى في قصر جدة عذابه على تركي بضرب المنصير، تركي الدولة السعودية الثانية، على تركي بضرب المناصير، نول تظهر من جنوب سحاب، من الشرق للزبلة غدت سنها الليل، ينشي من المنشا يثور الطخاب، نخيل هذقل ما نشاء بالمخيل، تضحك مقاديمه وتبتي عذابه، غضب الرعد منها الخلايد مواجيل، كل الطيور تخايله والذيابه، في جرة الناشي تناحت مساميل، حرق حسين بضرب تم شهابه، شيف تنازل من الواصل المحاحي. الله غطى على القطبة الشمالي ضبابه، وامطر عليهم من تجيلة الهماليل، اللي كساه الله بعز انكسابه، كل يفضل ما رد العز تفضيل، والتاج كسبوبه اسباع المهابة، فزوب هالمقرن ولا فيه تشكيل، حر تعلم ماكره والتوابه، لولاب سردال الملوك السراديل، اللي حضر عفو سلم من عذابه، يا شيخ بالله لا تطيحه لا تطيع المغاليل، اهتز نجو ذاك حل البلاب مثل الخطا الحصل، جاء خطوة المراجيل، والشيخ ابو خالد مروي حرابه، شو يقول دبت هالعوجة عليهم دبابه، ومن طاح بوجيه المناعير ماشي، الغطى على القطب الشمالي ضبابه، وامطر عليهم من تزيلة الهمليلة، كلني شو يقول امطر عليهم من تزيلة الهمليل، اللي كساه الله بعز انكسابه، كلني فضل ما رد العز تفضيل، والتاج كسبوبه اسباع المهابة، فزوبه المقرن ولا فيه تشكيل، حر تعلم اكره والتوابه، لولاب سردالة الملوك السراديل، اللي حضر عفو سلم من عذابه، يا شيخ بالله لا تطيعه المغاليل، لكن يقول لعلق المخرف حويل زهابه، يشرب صلاة عقب شربه الشهاليل، يا صل حريبه لو بعيد ترابه، من غب كونه يشبعنا المهازيل، سلام يا مرد النظى يا عذابه سيفنت، يا معطى المهارة المقاذيل، يا نور نجد سورها وانت بابه، يا هاجد الحكام في مظلم الليل، عبد العزيز اللي براسه صلابه، ولد الامام اللي عطاكم تنافيل، فنجال ابو متعب ترى شف ما بتعيش، يا شارب جميعه الفناجيل، الى ان وصل يقول الشيخ ابو خالد مروي حرابه، زبن المتلي والسبايا مجاويل، بالسيف الارخم لا تولى انصابه، من فوق من توب المهاره المشاويل، يشوق من سن الجواهر اعذابه، اللي نهوده لون وصفه الفناجيل، غض غضيض تو زمت شباب عمهوج، مقبول بدل وتدليل، لو دش معفر زضبه ما يهابه، متنفل بالزين ضبي الغراميل، تن القمر في لبته لشعابه، ينقر على الامتان شقرن عكثيل، المسك والريحان جملة اخبابه، والعنبر الاصلي خلط ريحة الهيل، نصيحتي ما دام بالنصح ثابه، قبل العقايب والمحن والغرابيل، عن رايح في هد جاي عذابه، تشتب بركونه سواته المشاعيل، ينزي تحت برق ليالي خرابه، جنايز بمعصفراته الشناشيل، مسركم من غركم في جوابه، العف عنكم كود راعه المصاوي، كل يشرع للمناعير بابه، وكونوا ممالية المرذا المراميل، ابنه ويديدونهم ينعدابه، راسه حاسن دام ما جمعهم شيل، يا شيخ محدارك متى ينهقابه، يما الحسة تقضون بعض الشواتيل، الطهرون اللي عليهم جنابه، والجرب نطلاها بروسة المساميل، الدولة المثاميل، الدولة اللي بالحسة واشتبابه، رصصا ما يصلح الا بتنزيل، السيف بالعدوان غمد شبابه، ظلم بهم عدل
وعدل بهم ميل والسيف الأقصى بين برطابة وجهواكم ذبل السيف تذبيل وصلاة ربي عدراشي سحابة مهل وبل من حقوق مخيل على النبي الهاشمي والصحابة اللي بهم صورة تبارك وتنزيل شوف بيض الله وجهك بيض الله وجهك ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله تبارك الله بيض الله وجيهكم اللي تفاعلتم مع شيء في حكامكم وفي وطنكم ولا انا مالي معروف هذا لي حكامي ورقبتي لهم سداد والله ونعم وكلنا نقول مثل ما تقول الله يبيض وجهك وجهك ابيض وجهك ابيض مس النور والسرور الله يبارك فيك والله أنا سعيد جدا بجيتك ما شاء الله كفو يا ابن نادر كفو والشرف لنا فيكم وفي شوفكم وفي زيارتكم بيض الله وجهك اولادي فيكم كفو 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 هلا يا مرحبا والليلة ويا جماعة زانة هلا يا مرحبا